تنهمر دموع هذه السيدة حزنا على ابنها الذي لم يرجع إلى المنزل. أما هذه الأوقات فتبدو فيها أسعد، وهي تستعيد صورة عبد الواحد مجيد المولود في بريطانيا عام 70 900 وألف، وهو إلى جانب دراجته الأولى. وإذا سرعنا الوقت قليلا إلى فبراير نجده هنا مع مقاتلين جهاديين. الله أكبر! لحظات فقط قبل مهمة انتحارية في سوريا. لقد اتصل بشقيقه حافظ في إنجلترا قبل أسبوع. He said that he loved us all very, very much, and he said, I know, that you're looking after the family and you're doing a very, very, very good job, and that, if I've done any wrongs in my life, that I hope maybe you can forgive me for those wrongs. ولد مجيد خارج لندن من والدين من أصل باكستاني، وعاش طفولة بريطانية طبيعية. هنا صور للعائلة، أطفال بزي المدرسة، سيارة جديدة، وأقارب قاتلوا في الجيش البريطاني. وهنا في مسقط رأس كراولي ربطت وسائل الإعلام مجيد بإمام مسلم وبمتطرف مسلم أدين في مؤامرة إرهابية سابقة، لكن لم توجه له أي تهم ولم يدن سابقا. في الصيف الماضي كان مجيد يعمل سائقا لشاحنة صيانة، ثم سافر إلى سوريا ضمن هذه القافلة التي نظمتها منظمة خيرية بريطانية مسلمة. أما زوجته وأطفاله الثلاثة فقد بقوا في منزلهم بينما ذهب صديقه زهيد محمود معه. تظهر هذه الصور مجيد وهو يعمل متطوعا في مخيمات اللاجئين. فما سبب تحول هذا الشاب الذي يرتدي قبعة ميني ماوس هنا إلى انتحاري؟ يقول محمود إنهم التقوا بمتمردين سوريين من ضمنهم مسلحون من داعش ومتطرفون تابعون لتنظيم القاعدة في المخيمات. Swapping from group to group, unsure of what who to fight with. لكن محمود يقول أنه لم يكن يعلم بتجنيد مجيد، ومهمته الانتحارية خطط لها مسلحون شيشانيون انشقوا مؤخرا عن داعش وجبهة النصرة. هذا هو فيديو هجوم مجيد على سجن بحلب الذي كان مسرحا لعمليات تعذيب ينحى فيها باللائمة على نظام الرئيس السوري بشار الأسد، شملت مئات السجناء حسب ما ورد. لكن الحكومة البريطانية لا تشارك هذا الرأي. الصورة على درجة واضحة من التعقيد، ولا تمنح إجابات عن الكيفية التي ينتهي بها صبي بريطاني إلى انتحاري في سوريا، وأكثر من تبحث عن أجوبة هي الأم. I don't know. God is no. I don't know. I just saw this photo.